صباح الخير بنات، صباح النور، صباح العافية. طبعا هنا كان الفيديو ورا العصر، بس أنا راح أنزل إن شاء الله الفيديو الصبح، فهنا كان العصر يعني عادي. المهم شلونكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلامة وعافية وسعادة يا رب. أتمنى تستمتعون ويايا ويعجبكم الفيديو. وهنا رحنا للسوق، أبويا أخذنا للسوق وجينا هنا. أهم شي وأحلى شي هو أبو المواعين، أبو حاجب ألف، وماكو مرة ما يعجبها أبو حاجب ألف. مستحيل حد يقول لي إنه ماكو مرة ما يعجبها حاجب ألف أو المواعين عامة. فاشترينا وطولنا تقريبا ساعتين، ساعتين ونص، 3، بس شنو ما صورتكم بغير بس هذا المحل ومقتطفات يعني قليل، لأن الصراحة بنات السوق كان كلش ازدحام، وطبينا المولين ومولين كلش كلش كانوا ازدحام، يعني قوة قوة سوقنا وطلعنا، فما قدرت أصور. وهنا كان الروتين ويا أختي. أختي كانت قاعدة تسوي الميز الرمضاني، قاعدة أسوي أني وأصوره، قلت لها يلا عادي. وهنا مثل ما تشوفون، طبعا بيت أهلي، وأختي كانت تسوي، قالت هسه أني أسوي، ودرت بها ونشوف ترتيبها، ونشوف ترتيبها يعجبكم لو لا بنات. أني عجبني هنا أحلى من قبل شوي، هسه صدقوا متغيرة. وأسيبكم ويا الفيديو، وأتمنى تستمتعون ويايا ويعجبكم، ولا تنسون اللايك والاشتراك. أحبكم كوما. اي بنات، ورجعت لكم من جديد. شو تقولون؟ هي أنا أحلى لو خلت يعني ما أعرف شو يسموه على الميز، مو چرچف ولا ما مثل المشمع هيجي شي. فمرتين غيرته، هيجي سوته وقبل شوي هم سوته، بس اني عجبني هذاك اكثر لان خليته كليته على الميز. هو اثنيناتهم حلوات، وعاشت ايدها على هذا الترتيب، كلش حلو طلع. باعوا، هنا كملت هاي النشرة الرمضانية، وهنا الترتيبات، الشموع مال رمضان، كل شي. يعني الهلال مال رمضان باع قدوته. اي، هاي امي مشتريتها، اللي اشترتهم قمنا عاد خليناها هنا. اي بنات، انطوني رايكم، شنو رايكم بي بالترتيب، بالمشتريات؟ اريد ذوقكم بنات. هذا ذوق امي، كلش حلو ذوقها وذوق امي واختي اللي سوته، يعني مشترك، واني اللي شرته. يعني ما عادش قد مشترك، ما شاء الله احنا ثلاثتنا مشترك بيه. امي تشتري واختي تسوي، يعني تصفط وترتب، واني انشر على الحاضر. الله يخليهم لنا ان شاء الله ويحفظهم كلهم، امي وابويا واختي واخويا، الله يحفظهم ان شاء الله ويحفظ اهلكم كلكم ان شاء الله. اي بنات، ونرجع هنا لطبختنا. هنا الطبخة مالتنا على ما اعتقد يسموها تبسة بطاطا، تبسيمة بطاطا هيجي شي، او ما اعرف. المهم بنات باعوا، بتيتا تسلقوها سلق عادي، ترجعون تقشروها وتخلوها هيجي مثل ما شفتوا بالفيديو بالبداية، وتهرسوها بيدكم، تعجنوها شلون العجين هيجي، وتخلوا لها إضافات انتو اللي يعجبكم، بهارات، كاري، وطبعا ملح. صراحة احنا ما نخليها غير الكاري وملح. ومثل ما شفتوا، نصفتها بالصينية ونخلي فوقها اللحم. البنات اللحم مالتها مثل الكبة، يعني بصل ولحم والتوابل مالتها، وها هي. وهنا كملت، ترجع تخلي طبقة ثانية من البتيتة وتخليها يعني هيج وتساويها، ترجع تخلي المعجون، وها هي. هو كليته مستوي بنات، كليته، بس مجرد الوجه يتحمر هيك وبس. وها هي باعوا بنات، وهنا خلتها، وها هي، وهنا طلعت. هي ما تاخذ وقت هواية مثل ما قلت لكم، لأن كله مستوي. وهنا صارت وكملت. سهمنا وسهمكم ألف عافية، وبالعافية عليهم وعلينا. وأكيد أكيد يعني تخبلوا طيبة، يعني أنا كلش أحبها، يعني لأن أكلة هيجي غريبة شوية، واحد يغير من التمن والمرق والدولمة والبرياني والنواشف اللي متكررات، فأعجبني هيجي شوية أغير. وهنا كان يخلص يومنا على خير ويخلص روتيننا، وارجع لبيتنا، ارجع لبيتي، والحمد لله على كل حال. وهنا صورتكم بالطريق مقتطفات، أتمنى تستمتعون وياي ويعجبكم الفيديو. طبعا أنا أول مرة أنشر هيجي فيديو طويل، على ما أعتقد إيه أول مرة. صراحة ما أحب الفيديو الطويل لأن يراد له وقت واحد يقعد يتابع، فأحب شوية أقصر، يعني إيش قد ما قدرت أقطع منه وسرعة طلع هيجي. أتمنى يعجبكم. والأجواء بالليل كلش حلوة، هو أصلا هذا الوقت حيل حلو، لا حارة ولا باردة، الجو حلو، وبالليل تطلعين طيبة، حلو الجو، بالنهار تطلعين هم حلو الجو. وما بقى شي رمضان، ما بقى غير 9 أيام. وإن شاء الله يهل علينا وعليكم بالخير والصحة والسلامة والعافية وكل شي. طبعا بالروحة صورتكم، بالرجعة صورتكم، يعني باعوا شقد احبكم اني. كل لحظة من وقتي او كل يوم من وقتي اللي اصور لكم. طبعا هذا الفيديو بيه كل شي، كل شي بيه، من روحة، من جية، من مشتريات، من روتين، من كل شي. وباعوا بنات، هنا اشوفكم مشترياتي. طبعا دا اشوفكم هذا الميز اشتريته جديد، يعني اشتريته من نزلت، اني يعني من نزلنا ويا ابويا ونزلنا للسوق، اشتريته. وهاي المشتريات كلها اللي اشتريتها. اشتريت صحونة، هاي حافظة اشتريتها، وردت صحونة من هذوكا، يعني بنات هسه موديلهم. ردت صحونة من هذوكا بيهم هيجي الحوافي أصفر، شقد حلوات، كلش كلش حلوات، بس شنو يعني غاليات. الصندوق مالته 64 هيجي، فأني ما ردت صراحة الصندوق، ردت هيجي كم قطعة، بس ما لقيت والله صراحة. لقيت هذولا قلت يلا أحسن من الماكو. واشتريت هاي التعلاقة كلش حلوة، كلش كيوت، قلت أعلقها، بس صراحة لي لحد الآن ما أعرف وين أعلقها، محتارة، بس كلش حلوة. واشتريت هذول الوردات، واشتريت هذا مزيل الدهون، ومات جامات. وبنات هذا شو يسموه والله حتى نسيت، الزاهي. اي صحيح البنات، هذا الزاهي كلش كلش زين، يخبل على الايدين، الورفة مالته، ينظف كلش زين. واشتريت هاي مال البهارات، اشتريت هاي مال البهارات. انا اشتريت الستيل الكبيرة، وزوجي اشترى هاي البيضة، فهو اشترى بواحدة وانا اشتريت بواحدة، فما نعرف صارت اثنين عندنا، يا اثنين هم يا ماكو كل شي. فأنا حبيت هاي الستيل كلش لأن كبيرة وتاخذ مساحة هواية. أتمنى عجبكم الفيديو واستمتعتوا ويايا، لا تنسون اللايك والاشتراك. مع السلامة، باي باي.